سميتي سناء. كنعيش وسط أسرة متواضعة الحمد لله، ما عندناش وما خصناش. عائلتي مكونة من 2 ديال الخواتات وأنا الثالثة ديالهم. أنا هي الكبيرة وبابا وماما. خواتاتي كانوا كيقراو مزيان العكس ديالي أنا اللي كنت كويسيلة الصراحة وما عنديش مع القراية. المادة الوحيدة اللي كان عندي معاها هي الرسم. كنت كنحس بالراحة وأنا داخلة لديك الحصة، وكنت مولوعة حتى بالنقش. كنت كنبغي ديما نتعلم وكيعجبني بزاف نبقى مقابلة البنات وهما كيناقشوا. كانت عندنا واحد جارتنا نقاشة، كنت ديما كنطلبها وكنلصق فيها باش تعلمني، وديما فاش كتكون غادية خدامة لشي عرس كنت كنلصق فيها باش تديني معاها. الحاصل وما فيه تعلمت واحترفت، ولات السيدة هذيك جارتنا فاش كيكونوا عندها 2 عراسات ولا 3 كتعطيني واحد نمشي نخدم فيه انا ونقاش للناس ديالو. كنت كنتعامل معاهم مزيان وكنعطيهم الخاطر واخا كيكونوا كلينات بزاف، وكنبقى لواحد الوقت معطل في الليل، ولكن كنقول ماشي مشكل. كانت كتعجبني الخدمة ديالي بزاف وكنت فرحانة بداكشي اللي كندير. المهم هاد التعامل الزوين ديالي مع الناس خلاني نكون عزيزة عليهم ويفضلوني على بزاف ديال النقاشات. درت بلاصتي، وليت مشهورة بزاف، ولاو عندي كليانات ديالي، ووليت كنشد خدمات شخصيا خصوصا في الصيف. ما كيبقاش ليا الوقت حتى نحك راسي، ولاو عليا الاتصالات بزاف ما تخيلوش شحال. حتى لواحد النهار جيت من الخدمة معطلة وكنت عيانة بزاف باغا غير امتى نعس ونرتاح شوية، حتى كيسوني ليا التليفون. قلت الو، جاوبتني واحد السيدة قالت لي السلام عليكم بنتي، واش انتي هي النقاشة سناء؟ قلت لها شكون معايا؟ قالت لي عافاك بنتي، بغيتك تجي عندي باش تنقشي لي لبنتي حيت عندها العرس، وديري بحسابك راه كاينين بزاف ديال العائله حتى هما غادي يبغيو ينقشوا. انا قلت نعلمك باش تجيبي معاك الحنه اللي غادي تكفيك الحضور كله. قلت لها مرحبا، اعطيني العنوان وغادي نجي حتى لعندك ان شاء الله. قالت لي ولا عليك بنتي، انا غادي نصيفط لك الشيفور حتى لعندك، راه انا عارفاك فين كتسكني. انا في الاول استغربت شويه ولكن ما حكرتش في الموضوع. قلت لها صافي مرحبا، وحددت ليها المبلغ اللي انا كنخدم به نورمالمون لكل شخص. قلت لي شوفي حبيبه، ما تخميش في الفلوس، كوني هانيه، انا غادي نعطيك القد والقد. والمبلغ اللي حددت ليا صدمني البنات، مبلغ اللي خيالي. صراحه فرحت بزاف حيت هذاك المبلغ عمري ما خديته في حياتي في شي خدمه. وصافي مشيت نعس وانا فرحانه، نت في الصباح وخلطت الحنه الكافيه اللي غادي تقدني، وجدت راسي ولبست وبقيت كنتسنى الشيفور ديال السيده. ما كمل حتى 4 ساعة وكنسمع الدقان في الباب. حليت الباب كنلقى راجل لابس كوستيم في الكحل وفي كامل الاناقه ديالو، دا من عندي الساك ديال الخدمه وفتح لي باب الطوموبيل. ركبت اللور، توكلنا على الله وشدينا الطريق. وحنا غاديين هزيت عيني للمرايه، كنلقى السيد كيشوف فيا وعينيه فيكسيون في المرايه بحال الا كيراقبني. كننزل عيني وفاش كنعاود نشوف كنلقاه بلي مازال كيشوف فيا. ما نكذبش عليكم، حسيت بالخوف ولحميت بورش عليا. واللي تدخلعني اكثر هو انه خرج على الطريق وشد طريق الغابه. صراحه زدت خفت اكثر وبقيت كنقرا القران في خاطري، ما عرفاش هاد السيد فين غادي، ما عرفاش حتى شنو اخرة هاد النهار. الحاصل هو غادي في الطريق وانا كندي وتجيب في الافكار السلبيه، حتى كنلمح واحد القصر كبير. تما عاد ارتاحيت وشويه رجعت فيا الروح وقلت الحمد لله. وصلنا، حلية الطوموبيل، استقبلتني واحد السيدة، دخلتني ورحبت بيا. كانت هاد السيدة هي ماما العروسة. مهم استقبلوني مزيان وضيفوني، كان القصر صراحة عامر بزاف. المهم كنقول شي عادي. قالت لي ماما العروسة واش تطلعي يا بنتي ترتاحي في البيت الفوق؟ قلت لها من الأحسن خالتي نبدا دابا باش يلا نكمل في الوقت. وقلت ليها من الأحسن إلا كان ممكن عافاك نبدا الخدمة العروسة هي الأولى. صافي هي هاديك خدتني عند العروسة، خديت الماتريال ديالي وبديت خدامة كنقاش العروسة. ولكن اللي استغربت ليها البنات هي أن يدي العروسة كانوا مجمدين بالبرد وكانوا قاصحين بزاف لدرجة بحال إلا كنقاش لشي لوحة.
حاولت نتصرف عادي واخا منكدبش عليكم مت بالخلعة. المهم بقى خدامة وبقى كنتسائل مع راسي حتى هزيت راسي وانا كنبتسم للعروسة حتى تشلات ليا الابتسامة في وجهي. ملي شفت العروسة دايرة فيا نفس النظرة اللي كان دايرها فيا داك الشيفور. الحاصل تجمدت في بلاصتي وما بقيت عارفة شنو ندير. انا في واحد البلاصة اللي بعيدة بزاف، ما نقدر نزيد ما نقدر نرجع للور. صافي البنات حاولت ننسى داكشي اللي شفت وبقيت كنحاول انني نهون على راسي ونرد باللي هادشي كله غير صدف. المهم بديت كنخفف يدي حتى كملت العروسة وبداو كيجيو الحضور واحد بواحد. المشكل هو قد ما كنت كنحاول انني نسرب ونخف يدي قد ما كنرد البال ان الحضور والناس اللي كاينين كيتزادوا بواحد الوتيره ما يمكنش. صافي وصلت 12 ديال الليل وحسيت براسي عييت بزاف البنات ما نكذبش عليكم، لان نهار كامل وانا خدامه. مشيت لعند مامات العروسه طلبت منها باش تخليني نرتاح شويه. فعلا داكشي اللي كاين، طلعت ارتاحيت شويه في البيت الفوقاني ومن بعد نزلت نكمل. وهنا عاوتاني كنتصدم ان الناس اللي كنلقى لتحت هو الضعف ديال داكشي اللي كان في الاول. تما تاكدت ان شي حاجه ماشي طبيعيه كتوقع. قلت خاصني نخرج من هنايا في اقرب فرصه. كملت الخدمه ديالي حيت ما عندي ما ندير، خاصني نخرج ولكن بطريقه اللي ما يحس بيه حتى شي واحد. في واحد اللحظه بان لي كلشي كيجتاح بواحد الطريقه اللي غريبه وكتخلع. صافي هي هذيك، قلت هذه هي الفرصه ديالي. خففت مشيتي ودخلت الطواليت. عرفتوا كيفاش لقيتها بعدا مهجوره وكتخلع. الحمد لله بان لي واحد الشرجم، طلعت ليه ونقصت وعطيتها الجري وسط ديك الغابه. كنت باغا غير نعيش، ما بقيت باغيه حتى شي حاجه، لا فلوس ولا والو. المهم بقيت كنجري وما كندورش وكنسمع شي اصوات من مورايا وقلت مع راسي انا دابا ميته اللهم نكمل طريقي ونغامر. بقيت غاديه هكذاك وسط ديك الغابه كنجري حتى وصلت للطريق. تما صافي تسالى ليا الجهد اللي كان اصلا مسالي بقوه ديك التمارين اللي ضربت في النهار كامل، وما بقيتش عاقله على راسي حتى كنحل عيني وكنلقى راسي في سبيطار. لقاوني شي ناس طايحه تما وسخفانه وهما اللي جابوني. الحاصل دازت عليا ومن هادي تعلمت انني من طمع ما ندير ثقه، والناس اللي ما كنعرفهمش والمصدر ديالهم ماشي موثوق ما نخدمش معاهم. صافي وليت كنخدم غير العائله والمقربين وحتى لصحاباتي وحتى الناس اللي كيعرفوا صحاباتي. المهم البلايص المشبوهه درت منهم بالناقص. والحمد لله هذه هي قصتي. البنات هنا سالت القصه. قولوا لي إلا كنتوا باغيين قصص رعب بحال هكذا او لا تبغيو قصص الناس اللي عندهم مشاكل واللي كيعاودوا على حياتهم وعلى تجاربهم. واكيد شاركوني قصصكم ولا تجاربكم في الكومنتير، يمكن القصة ديالك تكون مصدر درس او الهام لشخص اخر. الحاصل هادشي اللي كاين. نتلاقاو في فيديوهات جايه. بسلامه.